اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ احوالكم طيبه؟ كلشي مزيان؟ هانيين مهنيين؟ كلشي بخير على خير. توحشتكم بزاف البنات والله. الا شحال هادي قلت شحال ديما بقيت ندير فيديوهات بحال هكا، و يلا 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 بدينا كنرجعوا عاوتاني للكاميرا. المهم البنات، اليوم عندنا الأربعين ديال الاسلام ودايرين داكشي خفيف، داكشي العادي، داكشي بسيط. قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم البنات. كل وحده تحط لنا، تيحطوا بنات بزاف ديال الافكار في اليوتيوب، قلت علاش لا انا ما نحطهاش ونشاركها مع خواتاتي وصحاباتي. ومن هاني ما تنساوش اختكم من ال like ومن ال partage وما نغبرش عليكم. ايوا هادشي اللي كاين البنات، غنشارك معكم الطبيله ديالي وليدي. وما تنساوش اختكم من ال like، ال like البنات، اللايكات اللايكات اللايكات. كنحماق عليكم حبيبات ديالي وتبارك الله عليكم. ما ديروش عليا، راه صافي وليت تنسى في التصوير، هادشي اللي كاين. ها نتوما البنات، انا درت هنا حنينه بالورد وبيضه بلديه. المهم انا عييت اي افكار. هانتوما هنا درت التمر ودرت مع هاد les sablés ديال اسلام، هذا البخور وسرغينه وداكشي. هذا بخور زوين البنات باش يشاركوا. هذه سرغينه مسقيه حره صراحة، وهذا دخون، عرفتي ريحته كتحمق. عرفتي هذا البخور راه عندي اكثر من قديم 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 قديم، عرفتي ريحته. هذا العود انا هو اللي كندير بزاف، عرفتي ريحته زوينة البنات. هو ما بقاش عندي منه بزاف، هاو طريفات فيه كيحمقوا. المهم انا كان تيحمقني العود. هادو البخرات ديالي. هنا درت شوية ديال الفاكهة مع حليوات، المهم داكشي على قد الحال، بيضات ايوا صافي وحليبه ايوا صافي، هادشي اللي كاين. والعشرة دايرة الحريره والشوال دايرين الدواره. المهم هادشي اللي كاين صافي البنات. هنايا وانا صايب يحس الاسلام مسكين وشاده الخلعة تيقفقف باش يحسن له، وشاده امي الله يخليها لينا. وكاين خالي حدا تيبقى يقول لي صافي بركة بركة عليه. المهم دازت زوينة صراحة. هو ناعس اسلام هنا مقامط مسكين، صافي كنقولوا ليه زيدوا عيش شوية من هنا، تنقول ليه زيد ضرب ليه من هنا. المهم راكم عارفين الاراء كثيرة وصافي. هنا انس تيقول لي صافي بركة عليه، خالي تيقول لي صافي بركة، كنقول ليه لا لا زيد غير شوية شوية ويلي. المهم بحال هكا حنايا هكا تنحسنوا باش كاين اللي ما ديوش على الصوت ديالي راه سميتو ضربني البرد، هادشي اللي كاين. المهم كاين اللي تيبقى يحس بالماكينه، كاين اللي كيدير داك الموس. المهم حنا كنحسنوها هكا شوية بالمقيس صافي، ما تنكثروش بزاف. شو وليدي جاد مسكين تيقول لي صافي بركة عليه. المهم داز داكشي زوين صراحة ما شاء الله، داكشي بسيط وعادي. وهي قلت نشارك معكم هاد الفريحه ديالي حيت ما شاركتش معكم الاسبوع ديالو. وحنا مسكينه يبكي مامي فين النعاس، وحنا برزطناه اختي برزطناه. المهم هادشي اللي كاين. الا عجبكم الفيديو البنات ما تنساوش اختكم بال like، اللي وصل لهنا ديروا ال like، ديروا اللايكات البنات. ايوا هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي، نخليكم مع هاد الموسيقى. صافي انا طلعت عندهم هنايا للسطح، صافي بداو كيشويو بعد ما كملنا صافي وجدنا الحريره. الشوا هو هذا ديالنا دابا، البلاصة المعتمدة عندنا راكم عارفين. شوفوا انس فين جالس حنايا دايرين العشاء زعما. المهم هادشي اللي كاين صافي، طيبنا شوينا صافي، حطينا الحريره ديالنا مع البطبوط. ايوا بحال هكا ساليت la vidéo ديالي معكم. كنحماق عليكم حبيباتي.